ازيكم حبايب قلب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا النهارده هعمل روتين في الشقه، يعني الاوضه بتاعه الاطفال نظيفه وكل حاجه، بس انا هرتبها. بس قبل ما نبدا، متنسوش اللايك والاشتراك وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. انا كانت الاوضه دي كانت بتلعب فيها فريده ومبهدله الدنيا، كانت نايمه فيها، فرحت انا قلت اروح انضف المرايات. كنت انا لسه فرشاها، فقلت يعني افرشها من تاني وانضفها وانفض كل حاجه وارتب كل حاجه مكانها. انا على طول بعملها كده، يعني بلمعها وانضفها. بس التنظيف العميق بقى بتاع شيل الملايات وغسل السجاد والتنظيف ده كله، بعمله كل اسبوع على الاوضه زي كده. هو بنضفها على كل يوم زي كده، تدخل الفريده تلعب فيها، برتبها وانضفها. انا حبيت اصور معاكم روتين عشان نشجع بعض وتشوفوا يوم انا بعمل ايه يعني، واللي كسلان يقوم ينظف الاوضه ونشجع بعضنا، واللي كسلان يقوم. يلا يلا يا عسلات يا شطورة، انتي وهي. يلا بقى قوموا كده نضفوا، كل واحدة تنضف اوضتها وترتب مكانها وتخلي الكسل ده يمشي. ساعات كتير ببقى قاعدة كسلانة والله، مش قادرة اقوم انضف ولا اعمل اي حاجة. بتفرج على الفيديوهات زي كده، يعني بتاعت اللي انا مصوراها، فيديوهات ناس تانية وكده، بتشجع واقوم انضف على طول. الواحد بيبقى كسلان ساعات وبيبقى مش قادر يقوم. انا قمت كده نضفت الاوضه كلها وفرشت الملايه اللي كانت متبهدله، وهرجع المخدة مكانها واحط الكوفرتة مكانها. وكنت جايبة ملمع الخشب وبلمع السرير والكومودين وكده. اكتر اوضه ما بيدخلش فيها تراب اوضه الاطفال، عشان على المنور وما فيش شارع عليها خالص وجوه، فما بيدخلش فيها تراب كتير، والشباك عليه ستارة تقيلة وكده، فما بيدخلش تراب خالص، بيبقى تراب بسيط جدا. الله بقى الاوض اللي على الشارع بقى واخدين تراب كتير قوي، بفضل يعني ألمع فيهم كل يوم والاقي تراب فيها. يعني اوحش حاجة الاوض اللي على الشارع دي بتلم تراب. السرير ده ما كانتش فريدة بتلعب عليه نظيف، والله هي كانت بتلعب على التاني وفي الاخر نامت، فروحت غطيتها وسبتها نايمة. انا بعد ما نضفتها ورتبت الملايات، هجيب المكنسة واكنس السجادة. انا هنا كنت بفرد الستارة. انا مش عارفة الكاميرا نزلت لتحت كده، انا كنت مع اني رافعاها بس نزلت لوحدها وما اخدتش بالي. اديني رجعت الكاميرا تاني، لما بعد ما خدت بالي منها وشفتها رجعتها تاني زي ما كانت. انا هنا كنت قفلت الستارة وجبت المكنسة بكنس بيها الارض، بكنس بيها السجاد. انا كنت شايلاه السجاد قبل كده ومسحه تحته فنضيف، فما حبيتش اشيله، يعني مش على طول بشيله يعني، واكنس تحته وامسح تحته. هو بيبقى نظيف، بكنس بس السجاد والسيراميك اللي باين. انا هنا كنت بكنس بالمكنسه. المكنسه بصراحه مريحه جدا، يعني بتكنس، بتلم كل حاجه، دي نعمه من عند ربنا. المكنسه الكهرباء دي بتلم كل حاجه وبتريحني جدا لو بكنس بيها. انا كنت لمعتها بقى ونضفتها وخلصتها، وبقى ندخل على المطبخ نشوف نعمل ايه. انا هنا بعد ما قلت لكم ندخل على المطبخ، ما دخلتش المطبخ، قلت الم الغسيل الاول وانشر مكانه، وبعد كده ادخل على المطبخ. انا هنا غيرت الطرحه بتاعتي، كنت لابسه طرحه سودا، لبست الطرحه النبيتي. انا بعد ما خلصت الاوضه، يعني اوضه الاطفال، قعدت شويه، ففريده خدت الطرحه التانية مني لبستها، ففضلت تعيط عليها فروحت سبتها لها وانا لبست الطرحه دي. انا هنا كنت منشره الملايات بتاعه الاطفال دي، كنت لسه لماها وفرشت الملايات اللي انتوا شفتوها دي الصفرة. فرحت كنت غسلاها، فقلت اطبقها واشيلها الاول وانشر هدوم مكانهم، وبعد كده ادخل على المطبخ عشان يبقى كله اللي ورايا بره، يعني مروقه ومنضفه كل حاجه، واعمل المطبخ برواقه بقى. فانا كنت هنا بلم الغسيل والملايات دي واطبقها وشلتها مكانها في الدولاب، ونشرت هدوم مكانها.
انا زي ما قلت لكم ما بحبش انشر في الصيف في البلكونه، علشان التراب بقى والحر وكله ده، وبكون حاطه معطر في الهدوم وبلاقي ريحه المعطر مش موجوده اصلا من الشمس والتراب وكده، فما بيبقاش فيه ريحه. انا كنت غاسله حطت غوامق، فروحت قلت انشرها الاول وبعد كده ابقى ادخل اغسل المواعين. طبعا كله بيعرف ينشر وكله بيعرف يعمل الحاجات دي، كل واحد بيعرف يعمل كل حاجه، بس الواحد يعني بيعمل، بنشجع بعض وبنعمل روتينات مع بعض وكده. انا قلت انشر الهدوم الاول وبعد كده اعمل اللي ورايا. فكل واحدة بقى يشيل الكسل بقى من دماغه ويقوم ينظف ويعمل، الواحدة يعني بتبقى غصب عنه، الواحد بتعبان وكده، بس لازم يعمل الحاجات دي اللي وراه، فلازم يعمل كده. لو ما عملش كده ما هيش هيلاقي حد يعمل كده. انا كنت الاول في بيتنا قبل ما اتجوز ما كنتش اعمل اي حاجه يعني غير فين وفين، يعني كنت اساعد ماما واعمل وكده، فكنت بلاقي الحاجات خلصانه، يعني الحاجه اسيبها بلاقي حد عملها مكاني. هنا بعمل انا الحاجه بايديا، لو ما عملتش انا الحاجه بايديا ما بتخلصش. انا خلاص نشرتهم وندخل على المطبخ. انا هنا اول ما دخلت المطبخ انا كنت غيرت الاسدال بتاعي ولبست بيجامه عشان اعرف اخد راحتي كده ويكون الاسدال واسع جدا فما كنتش هعرف انضف منه. انا هنا كنت بشيل الردة من الفرن الاول بفوطة لينة، وشلت الشبكة بتاعتها وجبت المنظف بتاع الافران ورشيت فيها وغسلتها كويس. هسيبها 10 دقايق يعني عشان المنظف ينظف الحاجات اللي فيها كلها واي حاجة واقعة فيها واتحرقت يعني تنضف. سبتها حوالي 10 دقايق وبعد كده جبت الاسفنجة وقعدت يعني اغسلها كويس قوي. كان فيها حاجات كتير واقعة من جوه وليا فترة ما غسلتهاش، فرحت جبت لها المنظف بتاعها وغسلتها. بصراحة مريحة جدا، يعني بسوي فيها اي حاجة لما اكون عايزة اسوي حاجة، يعني مش عايزة افتح الفرن وحاجة قليلة، مثلا صينية مكرونة بشاميل او اعمل فيها فرخة ومش عايزة اشغل الفرن التانية، بسويها فيها فظيعة بصراحة وحلوة جدا. نوع الفرن ده حلو خالص. بس عند الباب بتاعها مش بيقفل للاخر، فريدة بوظته فباظ، مش عارفة اعمل له ايه، مش بيقفل للاخر خالص، بيبقى يعني سايب حتة كده مفتوحة. انا هنا بعد ما غسلتها ونضفتها خالص وشلت الدهون اللي فيها كلها، جبت فوطة مبلولة كنت كل شوية بلها وامسحها ولمعها من الريم اللي فيها خالص كله. انا كنت شايله الفيشه من الكهرباء ومسحتها كلها، بس اهم حاجه اوعى تكبي ميه جواها. انا بمسحها بفوطه ناشفه، يعني ببلها واعصرها كويس قوي وبمسحها بيها، ما بكبش جواها ميه. انا كنت كل شويه بروح ابل الفوطه واعصرها كويس واغسلها كويس واجي امسح الريم اللي فيها وانضفها كويس. بعد كده انا خلاص خلصتها، ندخل على المواعين بقى. انا هنا كان عندي كميه مواعين يعني كتيره قوي، كان عندي عزومه بقى، فكان في كميه مواعين كتير خالص، فانا كنت حطاهم على الرخامه الناحيه التانية وكنت بجيب بشويه اغسلهم عشان الحوض ما بقى يتمليش مواعين ومعرفش اخد راحتي وكده، كنت حطاهم في جنب وكنت بجيب. انا جبت الصيني الاول وجبت الكوبايات الاول، قلت اغسلها واخلي الحاجات الباقية اغسلها بعدين. كان في كمية مواعين كتيرة قوي.
بس انا قلت اجيب حاجة يعني اغسلها احسن. محدش يكسل على المواعين، ولا يعني يبقى كسلان كده. كل واحدة تشوف شغال الفيديو وتفرج عليه، وانا يعني بتكلم معاكي زي ما اكون قاعدة معاكي كده، ونغسل المواعين مع بعض. انا ساعات لما بكون مش عايزة اغسل مواعين وكسلانة وتعبانة، بشغل اي فيديو جنبي يعني بتاع مواعين وروتينات وكده ويسليني واغسل المواعين. انت بقى شغليني وشغل الفيديو واغسلي المواعين بتاعتك، نشجع بعض. اهم حاجه المواعين تتغسل اول باول، عشان الدنيا صيف دلوقتي وحر وتطلع منها ريحه اي حد كسلان بقى يشغل الفيديو ويتفرج هو ويحطه جنبه بقى ويتفرج وهو بيغسل المواعين، يتسلى. المواعين دي ما بتخلصش خالص والله، كل شويه اكتر حاجه قاعدين فيها وعايشين فيها هو المطبخ. على طول انا عايشه في المطبخ، غسيل مواعين وتحضير اكل بقى وكله ده فالواحد يعني زهقت من حاجة اسمها مواعين، مش عارفة اعمل ايه. نفسي اجيب غسالة اطباق بس مفيش مكان في المطبخ عندي ان انا احطها. مش عارفة، انا عايزة اجيبها بس مش عارفة احطها فين، تشيل عني شوية يعني التنظيف وغسيل المواعين وكده. انا كنت عايزة اجيب واحدة يعني صغيرة، بس مش عارفة احطها فين. المطبخ مليان حاجات، التلاجة كبيرة فواخدة نص المطبخ والمطبخ يعني مش عارفة، مفيش مكان خالص ان انا احطها فيه. قاعدة عمالة افكر كل شوية ان انا لو جبت الغسالة احطها فين، مش عارفة. انا بغسل الصيني بسفنجة والحلة الجرانيت دي بغسلها بسفنجة. ما بحطش سلك عليها خالص، عشان لو حطيت سلك عليها هتتجرح وتتبهدل. بغسلها بسفنجة ناعمة. ده شوب الخلاط كان واقع مني قبل كده وراح اتكسر حتى منه من تحت، بس قاعد شغال الحمد لله. يعني الحتة اللي باينة دي هي اللي وقع مني قبل كده واتكسرت، بس بيشتغل، يعني شغال وكل حاجة. انا لما باجي اغسل حلة سيراميك وجرانيت وكل ده بخاف عليها لو وقعت في الارض تتبهدل. بحطها على جنب كده لوحدها عشان ما تتبهدلش. انا هنا كنت بجيب مواعين من اللي حطها جنبي وبغسل بالشوية، كان في مواعين كتير قوي. كان عندي عزومة وكده فما حبيتش يعني اغسل، فقلت اقعد جنبهم الاول وبعد كده اغسل. كان عندي ماما، فقلت بعد ما تمشي ابقى اغسل المواعين براحتي. انا الفيديوهات بصورها مش بتنزل في نفس اليوم، بنزلها بعدها بكام يوم. يعني بيكون عندي فيديوهات تانية مصورها فبنزلها. في فيديوهات بنزلها اول باول، وفي فيديوهات بتبقى يعني عندي لها كام يوم وبنزلها. وانا كان في كذا حد قال لي على كذا حاجة انا فاكراها وهعملها، بس والله الوقت كده ومش عارفة اصور. فان شاء الله انا هعمل كل اللي انتوا قلتوا لي عليه. وان شاء الله لما افتح لكم لايف هقول لكم ان انا هفتح لايف على انستا. هحط لكم اللينك بتاع الانستا بتاعي، ادخلوا تابعوني، عشان لما اجي افتح لايف اقول لكم انا هفتح لايف الساعه كام والساعه كام وامتى. عشان باجي افتح لايف بالنهار فبيبقى في ناس موجوده وفي ناس مش موجوده، فانا هقول لكم.
في الفيديو ده هحط لكم لينك الانستا بتاعي وادخلوا يعني. هحط لكم لينك الانستا بتاعي في صندوق في التعليق، معلش سوري، في التعليق مثبت من تحت يعني في الفيديو، فادخلوا وتابعوني عشان تعرفوا انا هنزل امتى يعني البث وكده، افتحه امتى عشان تبقوا موجودين، عشان كله يبقى مستنيني موجود وندردش مع بعض شوية. انا كنت هنا اهو بغسل المواعين، بحطها في صينية جنبي تتصفى، علشان الصفاية دي ما كانتش هتشيل المواعين دي كلها، يعني شالت نصها والنص التاني حطيته على صينية وبسيبه يتصفى. وبعد كده بعد ما يتصفى خالص بشيل كل حاجة مكانها. الصواني الستانلس دي حلوة جدا في استخدامها، وما بتحرقش لأي حاجة، وتقيلة جدا، تقيلة جدا يعني، وكويسة جدا، مريحاني خالص يعني. انا بستخدمها على طول، بطلعها في كل حاجة بتلاقوني بستخدمها، بحبهم خالص والله، هما يعني مريحيني جدا الصواني دول. انا معظم الحاجات دي ما نقيتهاش انا ولا جبتها انا، كانت ماما هي اللي بتعرف اكتر مني. انا كنت بجيب الهدوم بس، بجيب الهدوم والتحف والحاجات اللي هي دي بس، واجيب الرفايع اللي هي الاشكال اللي بتعجبني يعني. يلا الحاجات اللي اطقم الحلل والصواني السيراميك والجرانيت والحاجات دي كلها، المواعين دي كلها والاجهزه الكهربائيه، كانت ماما هي اللي جايبها لي، وهي اللي منقياها. انا معرفش اي حاجه من ده كله، كانت هي يعني اللي جايبه لي كل حاجه. انا كنت بس بختار الهدوم بتاعتي وبجيب التحف بس، والحاجات اللي هي والسجاد والحاجات اللي هي الخفيفه دي، الله معظم الحاجه هي جايبها لي ماما. ما كنتش اعرف فيها وكده، فكانت هي اللي بتختار لي كل حاجه، كانت هي تعرف اكتر مني فهي كانت بتجيب لي. والمفروشات برضو كنت اختار منها حاجات ومعظم الحاجات كانت جايبها لي هي ومختارها لي هي برضو. انا كنت ما كنتش اعرف الخامة الكويسة من الوحشة، فكانت هي طبعا اكبر مني بقى وفاهمة وعارفة الخامة اللي تنفع واللي وحشة، فكانت بتختار هي كل حاجة، وفعلا يعني اختيارها كان كويس جدا. وكل اللي اختارتهولي كانت حاجة الحمد لله يعني كويسة ونفعتني، يعني المفروشات كلها الحمد لله اللي هي اختارتها لي ما طلعش فيها حاجة وحشة، كانت بتجيب لي يعني كل حاجة نظيفة، بتدور لي على الحاجات النظيفة كلها كانت بتختارها لي. انا هنا كنت كل ما الحوض يفضى من المواعين اروح اجيب مواعين تانية من اللي كنت قلت لكم ان انا احطها جنبي في صينية وبغسلها. والله انا نفسي اجيب غسالة اطباق والله، بس مش عارفة المكان يعني احطه فين، شغل دماغي اوي الموضوع ده، ومش عارفة ان احط فين غسالة الاطباق تشيل عني شوية المواعين دي. يعني المواعين بتبقى كتير قوي ولما بيكون عند حد بقى وعاملة اكل وعزومة وكده أو اي حد، فبتبقى المواعين كتير قوي عليا. لما بتيجي ماما بتساعدني وبتغسل معايا المواعين وكده وبتعمل معايا حاجات كتير، بس انا ما حبيتش اتعبها في اليوم ده، وقلت لها لا يا ماما خليكي انت بقى، وانا هغسل المواعين دي. قعدت معاها وبعد ما مشيت فانا رحت غسلت المواعين. المواعين دي ما بتخلصش خالص والله، ما الواحد بيحاول على قد ما يقدر ما يطلعش، يعني ما يطلعش مواعين وكده، ويمسك نفسه شوية ويطلع مواعين يعني قليلة. هو بيعمل الاكل وكده، بس ما مش عارفة، يعني الحاجات دي بتبقى مطلوبة قوي وانا بحضر اكل وكده، ببقى محتاجة المواعين دي كلها. انا اكتر حاجة بكرهها في المواعين اللي هي المعالق الصغيرة والشوك
معلش انا كنت بصور والله، تري الكاميرا كانت فصلت، المساحة كانت مليانة وفصلت. انا اهو كنت فصلت الفرن ونضفتها ومسحت الارض وخلصت كل حاجة، بس والله يعني الكاميرا فصلت مليانة ومعرفتش اكمل قبل. بس خلاص انا يعني خلصت كل حاجة الحمد لله. بس ما تنسوش باللايك والاشتراك وتفعلوا الجرس، ومع السلامة.